احنا لسه ما اتعلمناش كل حاجه، يعني مش شرط فتره التعليم الاكاديمي اللي انت خدتها مثلا في الكليه او المكان اللي انت خدت منه شهادتك عامه هو ده انت هتعرف تشتغل بيه. لا، هتلاقي نفسك اول ما تتخرج وتبتدي حياتك العمليه وتخش سوق العمل هتلاقي نفسك بتاخد كورسات، هتلاقي نفسك بتتعلم من ناس اهل علم واهل خبره اكتر منك، فانت لازم تتعلم وتستفاد منهم. فمش شرط الكلية هي هتعلمك كل حاجة، لا انت المفروض بتسعى انك تنمي نفسك او تطور نفسك في اي شغلانة، في اي مهارة عندك انت المفروض تنميها. فهتفضل تتعلم لحد ما تموت، كلنا هنفضل نتعلم لحد ما نموت، كلنا هنفضل نتعلم حاجات جديدة سواء في الدين او في الحياة العملية بتاعتك وسوق العمل. ايا كان شغلانتك ايه هتبتدي لحد هتلاقي نفسك ما بتسيب وانت بتقدم على استقالتك او بتقدم قصدي معاشك، هتلاقي نفسك دايما بتتعلم حاجة جديدة. في سورة الكهف سيدنا موسى كليم الله راح لسيدنا الخضر وطلب منه ان هو يديله شوية من العلم اللي عنده. فسيدنا موسى زي ما اتذكر في الآية بسم الله الرحمن الرحيم وقال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. صدق الله العظيم. فهنا سيدنا الخضر كان عنده علم أكتر من عند سيدنا موسى، ومع ذلك مع ان سيدنا موسى كان كليم الله ونبي من انبياء الله ونزل عليه التوراه، ولكن سيدنا الخضر كان عنده علم اكتر من عند سيدنا موسى، ومع ذلك علم سيدنا موسى، وزي ما انت شفت تتابع الايات وراه كل حاجه وعملها ليه. فمش العيب انك تتعلم، العيب انك تسيب نفسك من غير ما تتعلم. طور من نفسك، نمي مهاراتك، واسال لو انت معاك موضوع معين اسال الناس اللي بتفهم في الموضوع ده. وما تسيبش عمرك يضيع كده، لان هو ده هتسال عليه يوم القيامه في عمره فيما افناه. فخلاصة الفيديو عشان ما اطولش عليك هو انك اسعى وتعلم وافضل اتعلم طول ما انت عايش، افضل اتعلم لحد ما النفس الاخير فيك يطلع، افضل اتعلم، لان كل ده ثواب ليك، كل دوت هيبني شخصية فعلا قادرة ان هي اي مشكلة تقابلها هيعرف يواجهها. البني ادم المتعلم، البني ادم المثقف، هو ده البني ادم اللي هيعرف يعيش في الوقت اللي احنا عايشين فيه حاليا، في فترة كلها حروب فكرية، كلها حروب مش سلاح وضرب نار، لا هي سلاح فكري، من خلال الفيديوهات، من خلال الأفلام، من خلال المسرحيات اللي بتتقدم، كله بقى حرب، بقت حرب فكرية. فطور من نفسك ونمي من نفسك. ففي آخر الفيديو بقى متنساش الفيديو لو عجبك سبسكرايب وفولو. سلام.